لا لا، ما تكونش غليظة بزاف. ها ما بغيتيش شي وحده وكالة؟ شي وحده تكون بحال 8. هكاك الله يعطيك الصحة سي رفقي. 8 تكون معمرة من الفوق ومعمرة من التحت. كيف؟ ما فهمتش انا اشرح لي انا والله العظيم الا ما فهم والو في الدنيا. اشرح لي سي بن ناصر كيفاش هاد القضية؟ تكون بحال 8. كيفاش زعما؟ زعما تكون غليظة من الصدر، تكون شوية عامرة من الصدر، والصرة تكون. اش انا خويا انت بديتي كتدخل شوية، انت مشيتي بعيد يا وليدي، مشيتي بعيد. حنا كنقولوا السيد ها هو غادي شوية، مشيتي دخلتي طلعتي دخلتي شي حوايج. لا لا اسمح لي، لا لا هادشي اللي درتي انت صعيب شوية، ولا خليتك انت راه مصيبة كحلة. ندخلوا في شي تخربيق، نوليو داخلين في شي مصيبة كحلة، اللي هادشي ما غيحملش العقبة ديالو، لا يحمد عقباه. لا سي لا لا، شو حجار كيشدوك، الله يرحم لك الوالدين، الحجار ديالك كيشدوك. اي هاي هاي، لا هادشي.